امشي. يا سلام. كمان واحده كمان واحده من فوق. النهارده معانا الاستاذ حماده طلبه بيلاعب من فوق. سوكا العبيطه. سوكا العبيطه اللي هي قرد البابوني. ايه اللي بيحصل يا استاذ حماده بينك وبينها النهارده؟ هي بتلعب بعلمها على نط السلم. اه زي السلم والتعبان كده. اه لعبه جديده اهي ليها. يلا يا لما- سوكا. ممكن يلا. الاسد ياكلها؟ اي لا يا عارفه الاسود ما بتحطش ايديها جوه. اه هي متعوده على كده. دي مولوده هنا حضرتك؟ دي مولوده هنا عمرها 6 شهور. اه اسمها سوكا مروضه الحيوانات ومجابله الزوار. هي بتروض الحيوانات اي حيوان تحطه مع سوكا لازم تروضه. ولا مش شرسه؟ لا لا خالص. يلا ما, ب... اوبا. ما بتعضش حد ما حضرتك؟ بتعضش خالص اهي وهي اسنانها اه اهي. يلا اهي. وريني اسنانك كده. تعالى هيشوف سنانك هيشوف سنانك مش هيضربوك. ما انا اعرف ان انتوا عندكم نسناس اليومين دول بتدربوه. سيزر. يلا يا سوكا. بيتدرب زيها ولا لا؟ بتدرب زيها ولسه معودينه على اللعب برضه وبيقابل الزوار. يلا ها فوق. همشي. بتدلع عليك. يلا ها همشي. ها يا سوكا يا سوكا يا سوكا. طب ما تجيش مره تعضك تقطع ايدك؟ اهو اسنانها اهي. تعالي خدني اهو. اي خد انا همشي. سوكا. الاسد هجم عليها. ما هي بتجن كيارة. تعالي يلا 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 انا همشي. خد. طب ما تجيب لها مره النسناس الصغير تضربه كده وتلعب سيزر معاه. جاي اهو. تلعب معاه وتشوفها بتعمل ليه كده. فين سيزر؟ يلا يلا يلا. طب هي ما بتضايقش الزوار؟ لا ما بتضايقش. ده بتقابل الزوار وتلعب معاهم. اه. بس اي زائر يجي بقى لازم يكون معاه حاجه كده يوكل سوكا ويلعب معاه. يلا. والله سوكا. لو ما فيش حد من الزوار جاب لها اكل لا بقى بتجري وراه بقى. وتضربه. لازم يجيب لها اكل ده. سيزر جه اهو. سيزر جه. اه سيزر جه. سيزر جه. هي بتغير من ده. بتغير بقى من سيزر عشان لسه معودينه على المكان. اه. ابتدى اللي هو يقابل الزوار زيها فهي متضايقه منه. سيزر ده ايه من نوع ايه؟ ده سيزر من انواع النسانيس العبلندي الفيرفت. ده اه. عمره 4 شهور. اساسه مصر؟ لا اساسا بيجي من السودان. بس حاليا احنا بنحاول ان احنا ندخله بريجن وبيتكسر في مصر هنا. طبعا سوكا فيه حاله غيره جامده خالص. بتضربه ليه طيب؟ اهو عشان ابتدى يقابل الزوار. وابتدى يحبني. يلا فوق. بتغير منه. بتغير منه. بتغير منه جدا. يا بت. يلا يلا عشان نعود سيزر. طب الترفيه على الحيوانات شيء حلو برضه. لازم طبعا. وان شاء الله الحيوانات كلها كده بنحاول اي حاجه تتولد نجيب البيبيهات نرفه بيها في المكان عشان يقابل الزوار ويلعب مع الزوار. هو شايف ثعلب مربوط بره. الثعلب الفرنك ده لسه بعوده. جديد برضه بقاله شهرين. بيقابل برضه الزوار مع سيزر وسوكا. يلا يا سوكا. يلا كمان واحده. طب سوكا تعمل كده مع الزوار؟ تلعب مع الزوار ولازم ياكلوها طبعا. وتركب المرجحه. بتحب تركب المرجحه. اي زائر يجي لازم ياخد سوكا. ده على كده سوكا معروفه. ده مشهوره عالميا. يلا. مسمينها سوكا ايه؟ سوكا مروضه الحيوانات ومجابله الزوار. هاي صباح الخير يا سوكا. يلا مالكيش دعوه بسيزر. طيب بصي. خليهم مع بعض. اتصوروا مع بعض خليهم يلعبوا. يلا بقى اتبوسها. بص سيزر. كمان واحده. كمان واحده. بص خد. انت ملبسه كاتلس. ما هو لبس. ولبس الله. انا منه عشان كده. فوكس جه. فوكس بقى ده اهو. فوكس ده سهرايه وحكايه. لسه بتدربوه؟ لسه بندربوه اهو. ما بيعضش برضه اهو. اسنانه كبير. عمر 4 شهور 5. بص اسنانه اهي. ما يقدرش. اوعى السوكا. سوكا بتعمل له ايه؟ يلا هتروضيه بس ما تعضوش. يلا روضوا بعض. امسكيه يا سوكا. هي دي بقى عمليه الترويض. سوكا تاخده تعوده على المكان. تعرفه دي مشاية الاسد. احنا هنلعب هنا النهارده. هنجري هنا بكره. هي الشغلانه بتاعت سوكا دي. بص عايزه تلففه وتقول له تعالى.
والاسد بيجري وراهم. كيارة دي. خد يا فوكس، مالكيش دعوه بيها سوكا. هي راكبه السلحفاه. سوكا راكبه السلحفاه. تعالى يا فوكس. خد يا فوكس، تعالى. تعالى مالكش دعوه بسوكا. خد تعالى. تعالى. خد يا سوكا. الفنك فوكس مرغوب في دول بره كتير يا استاذ حماده. الفوكس ده من نوع الحيوانات او الثدييات اللي هي النظيفه جدا. بيطلب بره كتير جدا، واحنا هنا عاملينه بريجن بالاقصار. دي حاجه بقى لما بتطلع بيبي عندنا بناخدها نحاول ان احنا نعودها على الزوار. ماشي. تصور مع الزوار وتلعب معاهم. سيزر بقى ده حكايه وسهريه. سيزر ده حكايه وسهريه. هات بوسه يلا عشان نمشي. بوسه يلا. ما تسيبوا مع سوكا مره كده هناك نشوف اللقاء ايه سوكا هتعمل له هي وفوكس. سوكا سيزر اهو. الواد سيزر اهو. خد اهو سيزر اهو. طبعا يا سوكا دلوقتي رايحه بتشاكل النسانيس والقرود. بتعمل ايه؟ بتاخد منهم الاكل، تتخانق مع النسناس شويه، تضرب القرد شويه. حكايتها حكايه. ناخد سيزر وامشي اهو. سيزر لابس البامبر اهو. يلا يا بيه يلا انا امشي. سوكا يلا اهو. فوكس اهو. يلا العب مع فوكس. يلا. سيزر وسوكا. اوعى لا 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 لا. يلا هاتوا الكاتلس. خد بص كده ينفع كده عشان هو احسن منك. يلا العب معايا. هنزل لها. ماشي يا استاذ حماده. خد مالكش دعوه بيه. هو دي عيله وده عيله؟ ده عيله وده عيله، وده فصيله وده فصيله. دي من فصيله النسانيس، لكن ده القرد البابوني. ده موطنه الاساسي السودان والسعوديه، وده موطنه السوداني. كده بقى عشان اضرب كده. اضرب اوعي. تعالى زي علعتك انا عارف. يلا متشكرين يا استاذ حماده. قول لهم باي. متشكرين يا استاذ حماده. تحت امرك حاجه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته.